بونجور تو الموند، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد من سلسلة الالغوريثم. كنا اخر حاجه شفناها هي ليكزارسيس ديال لا بيرميتاسيون انتر دو فاريابل ا اي بي، وكنا طرحنا واحد الاسئله. اول حاجه هاد ا غوسوا 4 اي بي غوسوا 10. الا بغيت انا نعطي دي نوفيل فالور، دونك شنو خصني ندير؟ خصني نكتب بروغرام من الاول، و ا نعطيه واحد لا فالور جديده و بي نعطيه واحد لا فالور جديده. واش كاين شي حل من غير هذا؟ لا ريبونس وي. ثاني حاجه هي هاد لا بيرميتاسيون اللي قلنا طرات au niveau de la mémoire. Mais l'utilisateur واش شاف les nouvelles valeurs ديال A et B؟ La réponse non. Mais واش كاين شي solution؟ Oui, كاين solution. هادشي كيخلينا اننا ندخلو لواحد لي نوسيون جداد. دونك في هاد لا فيديو غادي نشوفو les instructions d'entrée sortie. اول حاجه عندي هذا هو l'utilisateur. شنو قدامو كلافيي وقدامو l'écran. شنو يدير بهادشي؟ غادي نشوفو هادشي من بعد. دونك غنبداو بأول حاجة l'instruction de sortie اللي كتسمى ليا في l'algorithme écrire. L'instruction écrire permet d'afficher la valeur d'une expression sur l'écran. بمعنى أن عندي l'écran وهاد écrire كتافيشي ليا واحد l'expression فين؟ في l'écran. داكوغ، غنفهمو مزيان في لي زيكزامبل. هاد l'expression شنو تقدر تكون؟ تقدر تكون une variable، تقدر تكون résultat d'une opération entre plusieurs variables، تقدر تكون un nombre، تقدر تكون chaîne de caractères. غادي نفهمو كل حاجة والمثال ديالها باش تفهمو أكثر وأكثر. مي قبل غادي نشوفو لا syntaxe ديال écrire. نقدرو نكتبو écrire entre parenthèses expression، d'accord، ونقدرو نديرو écrire expression 1 expression 2 c'est-à-dire plusieurs expressions باش كنسيباريهم virgule. alors بالنسبة لأول exemple pour une variable اختارينا واحد l'algorithme سميناه afficher. déclarينا واحد la variable a de type entier و entre début et fin درنا a reçoit 5 وجينا درنا écrire a. هادشي شنو كيعني؟ قلنا تخيلوا هادي هي لا ميموار. déclarينا واحد la variable a de type entier c'est-à-dire واحد l'emplacement mémoire وسميناه a. a reçoit 5 c'est-à-dire le contenu de la variable a égale 5. وبالنسبة لإكخيغ a قلنا أن écrire permet d'afficher une expression à l'écran. وفي هاد لو كا عندنا l'expression une variable. دونك شنو غادي تافيشي ليا بالضبط au niveau de l'écran؟ كيتافيشي ليا le contenu de la variable c'est-à-dire غادي تافيشي ليا 5 حيت هو le contenu de la variable a. tout simplement ملي كيكون عندي écrire entre parenthèses une variable كيبان ليا في l'écran le contenu ديال ديك الفاريابل. متفقين؟ غادي ندوزو ليكزامبل الثاني اللي فيه ان نومبر. ملي كيكون عندي ان نومبر سيتادير مثلا عندي هنايا écrire 10 كيتافيش ليا او نيفو د ليكران داكشي اللي كاين بين لي بارونتيز. وفي هاد لو كا عندي 10 دونك غادي تافيش ليا 10 سيتادير منين كيكون عندي écrire entre parenthèses un nombre كيتافيش او نيفو د ليكران داك لو نومبر بالضبط سيتادير copier coller. غادي ندوزو ليكزامبل الثالث اللي فيه chaîne de caractères. مثلا entre début et fin عندي écrire bonjour. إلا لاحظنا هنايا هذيك bonjour مكتوبة بين جوج شريطات على اليسار وجوج شريطات على اليمين. دونك au niveau de l'écran شنو غادي تافيشا ليا؟ كيتافيشا ليا داكشي اللي كاين بالضبط بين جوج شريطات c'est-à-dire كيتافيشا ليا bonjour. دونك إلا كانت عندي bonjour صلاح انفو غادي تافيشا ليا bonjour صلاح انفو. كيف ما هي اي حاجه بين جوج شريطات كتافيشا كيف ما هي. متفقين؟ غادي ندوزو ليكزامبل الرابع اللي فيه ريزولتا دون اوبيراسيون entre plusieurs variables. خدينا هاد ليكزامبل algorithme affiché variable a et b de type entier entre début et fin دي a reçoit 4 b reçoit 1 وجينا درنا هنايا écrire a plus b. au niveau de l'écran شنو غادي يبان؟ من كيكون عندي واحد l'opération entre plusieurs variables كيبان ليا au niveau de l'écran النتيجة ديال ديك l'opération
في هذا لو كا عندي 4 بلس 1 دونك غادي يبان ليا 5 tout simplement. داكوغ. بالنسبه لليكزامبل الخامس اللي اختارينا فيه يكون دوز اكسبرسيون، عندي واحد الالغوريثم سميناه افيشي، ديكلاغينا واحد لا فاريابل ا اي بي دو تيب اونتيي entre début fin عندنا a reçoit 5 b reçoit 6 وجينا درنا écrire la somme a de point virgule a plus b. دونك عندي ليكسبرسيون الاولى عندي ليكسبرسيون الثانيه بيناتهم فيرغول. قلنا ان منين كتكون عندي شين دو كاركتير كيتافيشا ليا داكشي اللي كاين بين دوك جوج شريطات بالضبط كوبيي كولي، وعندي فيرغول ا بلس بي سيتادير عندي واحد لوبيراسيون دونك كتافيشا ليا النتيجه ديال ديك العمليه اللي في هاد لوكا هي 5 بلس 6 اللي هي 11 تو سامبلومون. au niveau de l'écran عندي la somme est de point 11. donc اللي خصنا نفهمو كتر ان لو رول ديال écrire permet d'afficher au niveau de l'écran. شنو كتافيشي des expressions. شفنا بزاف ديال لي زيكزامبل دونك غادي ندوزو دابا اياش l'instruction d'entrée اللي كنسميوها في l'algorithme lire. lire permet d'entrer des données à partir du clavier. Chaque donnée est stockée dans une variable. D'accord? Donc, le rôle de lire permet l'utilisateur de des données. D'accord? Ou les données qui stockent des variables. Tout simplement. Donc, باش نفهمو كثر غادي ندوزو على la syntaxe. كيفاش كتكتب لي هاد ليغ؟ كنديرو ليغ entre parenthèses variable ou bien نقدروا نديرو ليغ variable 1 variable 2 c'est-à-dire plusieurs variables. Premier exemple عندي algorithme سميناه saisie déclaré واحد la variable a de type entier entre début fin عندي ليغ a tout simplement عندي هي l'écran. donc شنو كتسنى ان l'utilisateur d'accord l'utilisateur يدخل ليا la valeur ديال a. d'accord باش نفهمو كثر شنو كيطرا هذا هو الالغوريثم اللي شفنا في ليكزامبل الاولاني. عندي هذه هي لا ميموار غير كنتخيلو ماشي هي لا ميموار ولكن قلنا غير نتخيلو هذه هي لا ميموار. داكوغ اول حاجه درنا ديكلاغينا واحد لا فاريابل ا دو تيب اونتي سيتادير امبلاسمون ميموار سميناه ا. عندي الكلافي وعندي ليكران. الا جيتو طابيت هنايا 6 حيت عندنا ليغ ا سيتادير كتبت 6 ودرت اونطري. دونك او نيفو د الميموار شنو كيطرا هذيك الفاريابل تولي فيها 6 سيتادير لو كونتوني دو لا فاريابل ا ايكال 6. وكيف ما كنا قلنا على لافيكتاسيون شنو لو رول ديالها كنعمرو بها لو كونتوني دو لا فاريابل ا. داكوغ و ليغ حتى هي كنعمرو بها لو كونتوني دو لا فاريابل ا. داكوغ دونك لو رول ديال ليغ حتى هي كنعمرو بها لو كونتوني ديال فاريابل يعني كندخلو بها دي دوني تو سامبلومون. ندوزو ليكزامبل الثاني اللي فيه واحد الالغوريثم سميناه سيزي ديكلاغينا واحد لا فاريابل ا دو تيب اونتيي و اونتر ديبي و فان درنا écrire donner la valeur de a وشفنا لو رول ديال écrire كتافيشي ليا واحد ليكسبرسيون وفي هاد لوكا عندنا شين دو كاركتير سيتادير غادي يبان ليا donner la valeur de a دو بوين غادي نجيو نديرو lire a. donc au niveau de l'écran غتبان ليا donner la valeur de a l'utilisateur مثلا taper 1 donc au niveau de la mémoire غادي a تولي فيها شحال 1 tout simplement. علاش درنا هاد ليكزامبل باش نفهمو ان قبل ما نديرو ليغ خصنا نديرو قبل منها مثلا واحد اكرير باش يفهم لوتيليزاتور انه راه خصو يدخل ليا واحد مثلا واحد الفالور. داكوغ ندوزو ليكزامبل الثالث اللي اختارينا فيه واحد ليكزامبل سميناه سايزي حتى هو ديكلاغينا واحد لا فاريابل ا دو تيب اونتيي جينا entre début et fin درنا écrire donner la valeur de a lire a كيف ما شفنا في ليكزامبل الثاني
وهنا اللي زايد ان هذيك écrire la valeur de A et de point virgule A. C'est-à-dire ان l'utilisateur اول حاجه غادي تافيشا له donner la valeur de A غادي طابي مثلا 5 من بعد عندي écrire c'est-à-dire غادي تافيشي ليا la valeur de A de point le contenu ديال ديك الفاريابل كيف ما هضرنا عليه هو 5 حيت l'utilisateur au niveau ديال ديك lire A دخل ليا 5 داكوغ دونك لو كونتوني ديال الفاريابل A ولا فيها 5 حيت منين افيشينا في الاخر بان ليا 5 بالنسبه لليكزامبل الرابع اختارينا واحد ليكزامبل اللي فيه واحد الالغوريثم سميناه سيزي déclarena 3 variables de type entier A et B et C. Entre début et fin, عندنا écrire, donner la valeur de A et B et C de points باش انه يطلع لليوتيليزاتور واحد الميساج اللي فيه donner la valeur de A et B et C باش يفهم انه راه خصو يدخل ليا واحد لا فالور ديال A ويدخل ليا لا فالور ديال B ويدخل ليا في لا فالور C وكل فالور غادي تمشي تستوكا في واحد لا فاريابل تو سامبلومون الهدف من هاد ليكزامبل هو هذيك ليغ A ليغ B ليغ C نقدروا نجمعوها في سطر واحد ونديرو ليغ A فيرغول B فيرغول C كيف ما شفنا في السانتاكس الثانيه اللي فيها ليغ الفاريابل 1 فيرغول فاريابل 2 اكسيتيرا داكوغ باش ما يكونش عندي بزاف ديال السطور في الالغوريثم ديالي غادي نرجعوا لداك ليكزامبل داك التمرين عفوا اللي شفنا في الاول ديال لا بيرميتاسيون اللي هو به باش دخلنا في هاد لا فيديو في الاول قلنا كانت عندنا A reçoit 4 و B reçoit 10 دابا غادي نجيو نهضروا بليغ و بإكريغ دونك شنو غادي ندير هنايا درت إكريغ دوني لا فالور دو A et B باش يفهم لوتيليزاتور يطلع ليه ميساج انه راه خصو يدخل ليا لا فالور دو A et B داكوغ من بعد غادي يدخل ليا لا فالور دو A غادي تمشي تستوكا ليا في لا فالور في لا فاريابل A و B غادي تستوكا في لا فاريابل B غادي يطرا التريتمون ديال لا بيرميتاسيون C reçoit A reçoit B B reçoit C et à la fin قلنا كيفاش غادي نافيشي داكشي يعني لو كونتوني جديد ديال دوك لي فاريابل كيفاش غنافيشيو كما شفنا écrire غادي نديرو tout simplement écrire la valeur de A et virgule A virgule la valeur de B et de point virgule B tout simplement d'accord donc كيفاش غادي يبان au niveau de l'écran alors شنو غادي يطرا دابا عندي في لي زونطري A égale 5 par exemple و B égale 4 غادي يطلع الميساج الاولاني اللي فيه دوني لا فالور دو A et B مثلا لوتيليزاتور غادي طابي 5 ويطابي اونطري يعني 5 غادي تستوكا في A وغادي طابي 4 يعني تستوكا ليا ومن بعد اونطري غتمشي تستوكا ليا في B ensuite غادي تافيشا ليا الميساج لا فالور دو A est 4 la valeur de B est 5 tout simplement غادي يكون عندي في les sorties A égale à 4 et B égale à 5 tout simplement merci beaucoup